بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. غفرانك. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. غفرانك. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. غفرانك. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني.